يتزوجها هو. انت قلت في كتابك اللي حتى رئيسات، معناتها زوجات رؤساء الدول الكل، يبداو يتبادلوا بين بعضهم. معناتها في فرنسا، معناتها في فرنسا تطلب مرت لا.